السلام عليكم، كيف حالكم؟ نتمنى من الله تكونوا في احسن حال. اخواني الكرام، اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الطريقة اللي هي زوينة بصراحة ومفيدة بزاف اللي عنده جلال. بالنسبة لهادو ديال البرشمان، لا رجال ولا نساء. بعض المرات كيجيونا الكمام طوال، وكنبغيو نقصوا منهم، خاصنا نردوها لمول البرشماني ينقصها لينا ولا شي حاجة عاد. ولكن كاين واحد الطريقة اللي بصراحة بلا ما نرد على المول البرشمان الاول، يمكن لك تصاوبها غير انت بوحدك او انت بوحدك اللي يمكن لك تصاوبيها. انا صوبت هذا الكم هذا صوبته بصراحة عجبني، علاش بغيت نشاركو معكم. الطريقة ما جاتش باينة كاع. ها هو اللي بغيت نوريكم، ها فين قطعته هنا لداخل. غنوريكم الطريقة ديالو كيفاش صوبته. ها صوبت هذا الكم، نشوف لكم الكم الاخر باش نوريكم الطريقة ديالو. هذه مولا مسكينه تقريبا شي عام وهو حاطه، قال لك على حسابها الكمام ما صابش لي يصاوبها لي بالبرشمان. كنا غادي نردوها لي غير بالطراسن هذاك، ولكن ما جاتش باينة، ما كتجيش مزيانه، ما كطلعش مزيانه بالنسبة للطراسن ولا شي. وبصراحة درت هاد الطريقة هذه عجبتني انا، جات زوينة وما جاتش باينة باننا منقوصه كاع، وبغيت نشاركها معكم. لاحظوا مزيان، انا هنايا غادي نقص قد هاد الثنية هذه، قد الثنية. اذا ملي غادي نثنيها انا على جوج هنايا غادي تجيني النص ديالها، هنا غتجيني النص. لاحظوا مزيان هنايا ملي غتجيني انا في هاد النص بحال هكا، انا غادي قال لي قد هاد الثنية باش غادي تنقص باش تجي لكم ديالو جا قد هاد الثنية. انا كنشد النص ديال هاد الثنية، النص ديالها، وكنقاد هاد الخياطة بحال هكا. لاحظوا مزيان ملي غادي نشد هاد النص ديالها هنا، كنمشي نخيط على حساب الخياطة، كنمشي نديها على البرشمان الاخر، الخياطة الاخرى. وديما نركز على النص ديالي، نبقى غادي في النص ديالكم. راه كيبان ليا الاخر ديال البرشمان فين كاين، كنمشي مع على حساب الضربة الاخرى ديال الابره ديالها، وديما نبقى غادي على حساب النص ديال الثنية اللي كنت غادي شاد. لاحظوا مزيان هنايا كيفاش جاتني دابا. هنا ها هو جاني دابا الثوب هذا غليظ، خصني نقطع هادشي اللي زايد. باش ما يجينيش الثوب غليظ بزاف. والاكثريه ديال ربما الكاشمير واش يطيح فيه ولا لا، مع الكاشمير غليظ شوية، واخا حتى الثوب هذا غليظ ولكن ماشي بحال الكاشمير. واش يطيح فيها الخدمة ديال ولا ما طيحش ما عرفتش. عندي وحده ديال الكاشمير غادي نشوف الا هي طاحت مزيان ليا في الخدمة نقدر نصور لكم فيديو ديالها ان شاء الله. دابا ملي انا قطعته هادشي اللي زايد، كنجي كندوز الخياطة على الحد ديال البرشمان باش يبقى ليا هنايا، باش نطيح هاد الخياطة ديال. هي الصراحة كطلع حاجة رائعة، احسن من هذيك عاد تبقى تسنى مول البرشمان ولا اللي جيتي دير ليها طراسن بالماكينة ولا شي حاجة كطلع باينة. هاد الطريقة دي ما طلعش باينة كاع. اختصرت لكم على الفيديو باش ما يكونش طويل. هانتم هنايا كي جات. وهنايا باش نوضح لكم مزيان، انا لكم الاخر صوبته، درت ليه لوغري كاع وقاديته. هنايا شوف لكم كي جا، ما بانش، ما كاينش الخياطة، ما بيناش كاع. البرشمان سميتو جات الخياطة على حساب الاخر ديال البرشمان. ونتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو وتستافدوا منه.